اكبر غلط في ال solaire هو تشري les équipements ديالك ولا تشري ال panneau exactement، حيت هو اللي كيسولوا عليه الناس بزاف، وانت مازال ما حسبتيش ال consommation. بزاف ديال الناس كيحسبوا les systèmes ولا كيشوفوا les systèmes اللي خاصهم انطلاقا من غير ال consommation اللي عندهم في la facture ديالهم، اللي هي كتكون بالكيلوات، ولكن هذا ال critère بوحدو ما كافيش. الاستهلاك الحقيقي كنشوفوه على حساب ال peak hours، كنشوفوه على حساب les équipements اللي كيكونوا عندنا وال profil de consommation ديالهم على طول النهار، وكنعرفوا la différence في ال consommation ما بين الشتاء والصيف. donc الا ما ركزناش على هادشي هذا وما حسبناش هادشي هذا مزيان، نقدروا نركبوا واحد ال système اللي هو صغير بزاف وما غاديش يغطي لنا هذاك le besoin ديالنا. donc ال système ما غاديش يكفي، او لا نركبوا نظام اللي هو كبير بزاف على الاحتياج ديالنا، وهنا غادي تكون عندنا واحد الخسارة ديال الفلوس اللي حنا ما غاديش نستغلوها وما غاديش نخدموا بها، وهنا غتكون غير فلوس زايدة ما عندهاش فائده. les systèmes solaires ولا les systèmes photovoltaïques ماشي هي غير نشري، ولكن هي نعرف شنو غادي نشري على حساب داك الاحتياج اللي انا خاص. صيفط لي la facture ديالك وغادي نصيفطوا لك estimation ديال ال système اللي غادي يخدم. اكبر غلط في ال solaire هو تشري les équipements ديالك ولا تشري ال panneau exactement، حيت هو اللي كيسولوا عليه الناس بزاف، وانت مازال ما حسبتيش ال consommation. بزاف ديال الناس كيحسبوا les systèmes ولا كيشوفوا les systèmes اللي خاصهم انطلاقا من غير ال consommation اللي عندهم في la facture ديالهم، اللي هي كتكون بالكيلوات، ولكن هذا ال critère بوحدو ما كافيش. الاستهلاك الحقيقي كنشوفوه على حساب ال peak hours، كنشوفوه على حساب les équipements اللي كيكونوا عندنا وال profil de consommation ديالهم على طول النهار، وكنعرفوا la différence في ال consommation ما بين الشتاء والصيف. donc الا ما ركزناش على هادشي هذا وما حسبناش هادشي هذا مزيان، نقدروا نركبوا واحد ال système اللي هو صغير بزاف وما غاديش يغطي لنا هذاك le besoin ديالنا. donc ال système ما غاديش يكفي، او لا نركبوا نظام اللي هو كبير بزاف على الاحتياج ديالنا، وهنا غادي تكون عندنا واحد الخسارة ديال الفلوس اللي حنا ما غاديش نستغلوها وما غاديش نخدموا بها، وهنا غتكون غير فلوس زايدة ما عندهاش فائده. les systèmes solaires ولا les systèmes photovoltaïques ماشي هي غير نشري، ولكن هي نعرف شنو غادي نشري على حساب داك الاحتياج اللي انا خاص. صيفط لي la facture ديالك وغادي نصيفطوا لك estimation ديال ال système اللي غادي يخدم.